هسه هاي المجموعه طلعت عندهم ان شاء الله. عيني دكتور ماكو من باوربوينت. اسمك انت العب يا مجموعه. عبد الله ياسين طلع عندكم صوره؟ لا عبد الله دكتور ياسين ما ما طلع طلع عندكم صوره؟ الواجهه مال الميت. اي دكتور طلعت. كلكم هسه طالعين ان شاء الله؟ يعني ان شاء الله. قلنا induce and the release of insulin growth factor 1 and growth factor 2 اسمها from the liver which is responsible for subsequent growth hormone like actions. اوكي هسه كلكم طلع عندكم صوره مو هيك؟ فالجروث هرمون يسبب لنا increase the rate of the protein synthesis and fatty acid mobilization from the adipose tissue. treatment of the growth hormone deficiency قلنا سوماتروبين. الاسم اللي يفرز داخل جسم مثلا سوماتوتروبين، والدراج نستخدمها في treatment of the growth hormone deficiency اسمها سوماتروبين. زين طلاب؟ سوماتروبين. هذا induce the release of insulin growth factor 1 and 2 اسمه somatomedins from the livers which is responsible for subsequent growth hormone like actions. ونستخدمها هذا العلاج في الجروث هرمون deficiency or growth failure in the children. growth failure due to the Prader-Willi syndrome. هذا السندروم هو جينيتكس يصير مشكله بالكروموسوم. والمانجمنت اوف ذا ايدز wasting syndrome اللي عندهم ايدز عندهم مشكله بالنمو. والجروث هرمون ريبليسمنت ان ذا ادلتس وتكونفيرم جروث هرمون ديفيشنسي. الادفيرس افكت مال سوماتروبين اذا تسمعوا اسم سوماتروبين معناه جروث هرمون. اوكي التشيلدرن يصير عندنا هيديك نوزيا فوميتنج. والادلت يصير عندنا بريفرال اوديما ارترايتس مايليجيا كاربال تانل سيندروم. الكونتر انديكيشنز احنا قبل شوي تذكرون قلنا لكم اياه. يستمر جروث هرمون غايه ابيفيسيس فيوسيت. اذا صاير ابيفيسيس فيوسيت هذا ما نقدر نستخدمه، ما يفيدنا كجروث هرمون. avoid in the patient with increased intracranial pressure. عندهم مشكله بالانتركرانيال بريشر، عندهم diabetic retinopathy واللي ياخذون علاج ليوكيميا قبل سنه المفروض ما نستخدم هذا العلاج. واللي عندهم اوبس with the Prader-Willi syndromes. اوكي اكروميجالي هسه حكينا عليه. شلون نعالج الاكروميجالي؟ طبعا الاكروميجالي اسبابه هوايه فلازم نعالج السبب الرئيسي مال الاكروميجالي. اول علاج هو السيرجري. اكثر مشاكل هو سبب causes the growth tumor causes growth hormone overproduction must be removed. This is the most effective and the most fact acting of all the treatment options. ما تروح تشوفون الصوره ولا لا؟ اي دكتور موجوده. اوكي ان شاء الله. الان يملي تحت الصوره. غير تشخيص مال الكروميجالي قبل شويه حكينا على الصوره. هسه تريتمنت قلنا فالعلاج اول شيء سيرجري وبعدين يجي على العلاجات اللي يفيدنا بالتريتمنت اوف ذا اكروميجالي. عندنا 3 classes of the drug used to decrease growth hormone secretions. يقلل growth hormone secretions. اول واحد سوماتو ستاتين انالوجز واللي يشمل example octreotide and lanreotide. And the second one growth hormone receptor antagonist example PGB somant. third one dopamine receptor agonist. هاي 3 انواع من الادويه نستخدمها وين؟ decrease growth hormone secretion. يقللنا الجروث هرمون secretion. اول واحد سوماتوستاتين انالوجز example octreotide والlanreotide. second growth hormone receptor antagonist example PGB somant. third one dopamine receptor agonist example bromocriptine. السوماتوستاتين
هذا موجود طبيعي بالجسم، هو يقلل لنا الجروث هرمون طبيعي. is a small polypeptide that is found in nature of the body as well as in intestinal and pancreas. موجود بالنيورين والموجود بالبنكرياس والانتستين. suppress growth hormone and thyroid stimulator hormone. يقلل لنا thyroid stimulator hormone release. also يقلل لنا inhibit release of insulin, gastrin, glycogen and gastrin. الاوكتروتايد ماخذينه من سوماتوستاتينز. هذا المنطقه سبكوتينيوس انترماسكولاري ويقلل لنا السبريسز اوف ذا جروث هرمون اند انسولين جروث فاكتور 1 خلال 12 hours and 1 weeks. عندنا سايد افكت diarrhea, abdominal pain, flatulence, nausea, steatorrhea, gallbladder empty is delayed and asymptomatic cholesterol gallstone can occur. هذا سمعت الاوكتروتايد. عندنا PGV somants is growth hormone receptor antagonist binding to receptor and prevent activation and production of insulin growth factor 1, which is specialized indicated for treatment of the acromegaly in patient adequate response to pituitary surgery. بعدين عندنا radiation therapy. اذا احنا عرفنا اذا اكو جروث هرمون ديفيشنسي نعطيه سوماتروبين. هذا دراج اذا اكو فيوز كلوز ما ننطي، اذا اكو دايبيتيك نيوروباثي ما ننطي، اذا اكو انتركرانيال بريشر زياده ما ننطي، اذا اكو عندنا واحد ياخذ علاج ليوكيميا قبل سنه المفروض قبل هذا العلاج ما ننطي قبل سنه، والعندهم اوبيس وذا براذر ويلي سيندرومز ما ننطي هذا العلاج. سوماتروبين هذا يساعد نقص بالدوافيزمز اللي عندهم نقص بالجروث هرمون ديفيشنسي عن صغار، يعني صغار بالنسبه لاقرانهم الطول. بينما بالنسبه اكروميجالي هذول عندهم زياده بالحجم بكل شيء زياده عندهم. واحد من يشوفهم يبين عليهم هذا يقول لك هذا اكروميجالي. هذا شلون اعالجه؟ اول شيء سيري لازم نعالج التيومر اللي يزينه السكريشن زياده سكريشن بالجروث هرمون. بعدين نرجع التريتمنت عنده 3 انواع سوماتو ستاتين انالوجز. الاكزامبل اوكتروتايد. عندنا جروث هرمون ريسبتور انتيجونست اكزامبل بيك في سومانت. وعندنا دوبامين ريسبتور اجونست الاكزامبل بروموكريبتينز. هذا الادويه نستخدمها وين؟ في علاج يديكريز جروث هرمون ديكريز اوف ذا جروث هرمون. هاي بالنسبه للجروث هرمون. الجروث هرمون فشيء سهل كل سهل. فان شاء الله سنرجع نكمل ان شاء الله. ادرينو كورتيكوسترويد هرمون. نرجع لموضوع الادرينو كورتيكوسترويد هرمون. هذا الدراكس استعماله كلش هو. احنا بالعراق تقريبا ماكو يعني شو اقول لك اياه يعني اذا هواي الناس يستخدمون هذا العلاج كل شويه يستخدمون. بالرغم بيه مشاكل كل شويه. هو علاج بيه فوائد كل شويه وبيه مشاكل كل شويه. بس ما هذا استخدامه كل شويه. احنا بالنسبه للعراق ما اعرف الدول البقيه بس انا احكي بالنسبه للعراق استخدامه كل شويه. عندنا ادرينو كورتيكو سترويد هرمون استخدمناه كل شويه بالعراق بالشو اسمه كوفيد 19 استخدمناها كل شويه. يعني بالرغم هو فائدة اقل مو ذاك الفائده كلش قويه بس استخدمناها كل شويه. اوكي هسه نيجي على ادرينوكورتيكوسترويد هرمون. اول شيء قسمها classification of adrenocorticosteroid hormone. classification according to the actions. الاكشن ما تقسمناه. الاقل من short acting less than 12 hours عندنا هيدروكورتيزون and كورتيزون. هاي انواع اكو انواع هوايه بس احنا جبنا الانواع اللي نستخدمها كل شويه. short acting less than 12 hours هيدروكورتيزون and كورتيزون. هذا الاكشن مالته على جليكوكورتيكويد افكت والاكشن مال ادرينوكورتيكوسترويد على 2 اكشنز. عندنا جليكوكورتيكويد عندنا مينرالي كورتيكويد افكت. اللي يشتغل هذا الكورتيزون يشتغل نسبه 1 الى 1 بالنسبه للمينرالي كورتيكويد. كورتيزون 0.8 اثنينهم. عندنا انترميديت اكتنج 12 to the 36 hours. prednisolone methylprednisolone triamcinolone
هذا الجلوكوكورتيكويد 4 5 5 بينما المينرال كورتيكويد 0.8 0.50 حسب الاسماء بريدنيزولون ميثايل بريدنيزولون تراي اميسينون. عندنا لونج اكتنج هاي بالنسبه للتقسيم بالنسبه للجلوكوكورتيكويد. لونج اكتنج عندنا بيتا ميتاسون اند ديكساميتازون. الجلوكوكورتيكويد افكت مالته 25 بالنسبه لبيتا ميتاسون، ديكساميتازون 30 بينما مينرال كورتيكويد 0. عندنا مينرال كورتيكويدز هو يشتغل اكثر شيء في مينرال كورتيكويد. عندنا فلو كورتيزون يشتغل جلوكوكورتيكويد 10 بينما يشتغل 125 مينرال كورتيكويد. الدسترون 0 to the 500 ملغ. اوكي هسه نرجع اكو صوره بالمحاضره موجوده ان شاء الله وشلون يفرز لنا الاسترويد عن طريق الهايبوثالاموس. يفرز لنا كورتيكوتروفين ريليزنج هرمون او ريليزنج فاكتور. الهايبوثالاموس يفرز لنا الكورتيكوتروفين، يجينا اشاره من داخل الجسم عندنا نقص بالكورتيزون فيروح الدماغ على الهايبوثالاموس. الهايبوثالاموس عن طريق الكورتيكوتروفين ريليزنج هرمون يحفز لنا الانتيريور بيتيوتري جلاند. هذا يفرز لنا الكورتيكوتروفين او كروفين ادينو كورتيكوتروفين. هذا يشتغل وين؟ يروح على الادرينال ميدلا فيشتغل على اوتر لاير. بالجلوميروزا يفرز لنا الالدوستيرون. بالفاسكوليتا يفرز لنا الكورتيزون and reticularis. fasciculata and reticularis يفرز لنا الكورتيزون كورتيكوستيرون and small amount of the male and female sex hormone androgen. اذا العلامه يروح وين؟ يروح على الهايبوثالاموس عن طريق الكورتيكوتروفين ريليزنج فاكتور، يروح على الانتيريور بيتيوتري جلاند يفرز لنا الادرينال كورتيكوتروفين. هذا يروح وين؟ على الادرينال ميدولا. الادرينال ميدولا وين يشتغل؟ يشتغل بالادرينال كورتكس المتقسم على 3 اقسام: زونا جلوميروليزا، زونا فاسكوليتا، زونا ريتيكولاريس. الزونا جلوميروليزا يفرز لنا الالدوستيرون، والفاسكوليتا and reticularis يفرز لنا الكورتيزون and corticosteroid and little amount of the androgen. اوكي فادرينال جلاند consists of the adrenal inner medulla الداخلي of the chromaffin cell which is secreted catecholamine and non-catecholamine. Outer cortex is arrangement in the 3 desiccated zone: zona glomerulosa يفرز لنا الالدوستيرونز، zona fasciculata and zona reticularis الانر يعني يبدا من الاوتر الانر بالكورتكس يفرز لنا الكورتيزون كورتيكوستيرون small quantity of the male and female sex hormone androgen. Mechanism of action of the corticosteroid: glucocorticoid receptor present widely throughout the body. موجود اكثر مكانات بالجسم glucocorticoid receptor، بينما المينرال كورتيكويد ريسبتور موجود في اماكن محدده. موجود كدني بالكولون سيريبرال جلاند اند سويت جلاند. المينرال كورتيكويد ريسبتور، بينما الجلوكوكورتيكويد ريسبتور وين موجود؟ موجود في معظم البودي بالجسم، بينما المينرال كورتيكويد ستيرويد الموجود بالكدني كولون سيريبرال جلاند اند سويت جلاند. فارماكاينetics هذه الادويه نقدر ناخذها اورالي انترافينوسلي انتراماسكولاري انتراتيكالي ايروزال توبيكال تروبس. شوف هذه دراكس كورتيكوستيرويد نقدر نستخدم كل الانواع. بقيت ادويه ماكو شيء بس بهذا الدراك لهذا السبب كثرت استخدام هذا العلاج. نقدر ناخذه باي دراك فورمز. اوكي فالميتابوليزم مالته يصير بالليفر والاكسكريشن يصير باليورنس. Corticosteroids are metabolized by liver عن طريق الميكروسومال oxidizing enzymes. The metabolites are conjugated to the glucuronic acid or sulfate and the products are excreted by the kidney. Prednisolone is preferred in the pregnancy. اللي نقدر نستخدمها يعني واحنا دائما احنا قلنا بالحامل دائما نحاول ما نستخدم ادويه الا الضروره. فاذا محتاجين هذه الدواء لازم نقدر نستخدم البريدنيزولون. لهذا البريدنيزولون it is minimized steroid affected on the fetus. هذا البريدنيزولون ما يتحول الى active component in the fetal livers. الوحيد البريدنيزولون. بس مع هذا يعني نحاول ما نستخدمه الا الضروره القصوى.
هسه نيجي على pharmacological actions of the mineral corticoids. اذا احنا نرجع مره ثانيه. انا اعرف انتم فكركم يوم الامتحان باكر، شوي ركزوا وياي. اذا glycocorticoid receptor منتشر وين؟ throughout the body. mineral corticoid receptor وين موجود؟ في الكدني and liver and colon قلنا، والبالسويت جلاندز، مكانات محدده، بينما الجلايكوكورتيكويد موجود اكثر الاماكن. الميتابوليزم يصير عن طريق المي ليفر، يتحول الى جلوكونيك اسيد، والاكسكريشن يصير باليورينز، واذا استخدمناه بالبريجنسي نستخدم البريدنيزولون لانه هو يتحول الى اكتف ان ذا فيتال ليفرز. هسه يجي على الاكشن اوف ذا مينرال كورتيكويدز. شلون يشتغل المينرال كورتيكويد؟ فارماكولوجيكال اكشنز. لو واحد بالامتحان سالكم وات از ذا فارماكولوجيكال اكشن لازم تعرفون. او اكشن اوف ذا الدوسترون. احنا قلنا الاكزامبل اوف ذا مينرال كورتيكويد عندنا الدوسترون اند فلودروكورتيزون. يجوز بعض الاحيان احنا ما نجيب اسم المينرال كورتيكويد، نجيب اسم العلاج. الاكشنز اوف ذا مينرال كورتيكويد in the kidney tubules and collecting duct, aldosterone in the kidney tubule and collecting duct increase reabsorption of, increase reabsorption of sodium and increase reabsorptions. ما كاتب الطاقة العربية اسمه. Increase reabsorption of the sodium, bicarbonate and waters. Decrease reabsorptions. Decrease the absorption of the potassium and hydrogens. إذن تأثير مالته عينه increase the absorption of the sodium, water and bicarbonate. Decrease the absorption of the potassium and hydrogen. فشو يصير عندنا بالحالة؟ من صار increase the absorption of the sodium and hydrogen، شو يصير عندنا؟ Increase blood volume and increase blood pressures. Increase blood volume and increase blood pressures. بينما قلنا decrease absorptions of the potassium and hydrogen شو يصير عندنا؟ hypokalemia and alkalosis. فهذا خلوه بالكم من هسه. اذا mineral corticoid اذا قلنا احنا corticosteroid هذا من ضمنها، بس اذا قلنا glycocorticoid يختلف. بس اذا قلنا mineral corticoid هذا من ضمنها. اذا قلنا corticosteroid من ضمنها mineral corticoid and glycocorticoid. هاي خلوا بالكم زين. كورتيكوسترويد يشمل لنا المينرال كورتيكويد اند جليكوكورتيكوسترويد. هذا فقط على مينرال كورتيكويد اللي يسمى increase reabsorption of the sodium and water and bicarbonate. Decrease reabsorption of potassium and hydrogen. Increase reabsorption of the sodium, water and bicarbonate يصير increase blood volume and blood pressure. Decrease reabsorption of the potassium and hydrogen يسبب لنا hypokalemia and alkalosis. هذا منو هذا؟ mineral corticoid. هسه يجي pharmacological effect of the glycocorticoid. بس ركزوا ان شاء الله. mineral corticoid glycocorticoid اثنينهم corticosteroid. اتمنى تكون واضحه هاي. pharmacological effect of the glycocorticoid. Cortisol is the principal human glucocorticoid. Principal human glucocorticoid. Normally, its production is diurnal with a peak early in the morning, following by a decline and then a secondary small peak in the late afternoon. هو الكورتيزون شو وقت يصير بالجسم؟ يزيد طبيعي early morning. بعدين يقل. بعدين هم يزيد بس مو مثل early morning. late afternoon. Stress factor stress and the level of the secretory and the levels of the secretory steroids influence the secretion of the secretions. يعني العوامل الستريس الحالة النفسية and the levels of secretory steroid influence يأثر بالlevel of the secretory of the steroid. The effect of the cortisol are many and diverse. فبالحالة تأثيره يصير متنوع. إذا شو وقت عندنا يزيد؟ قلنا ليه early mornings بعدين يقل ويزيد شوية بس أقل من early morning in the late afternoon. طبعا عوامل الستريس يأثر على circulation influence
secretions of the steroid. الجليكوكورتيكويد اللي يشتغل على كربوهيدرات البروتين فات ميتابوليزم شو يسوي لهم؟ يسوي لنا جليكونيوجينيسيس بروتين كاتابوليزمز stimulate lipolysis جيد هذا لازم تخلون بالكم يسوي لنا جليكونيوجينيسيس catabolism of the protein stimulate the protein catabolisms except the liver stimulate lipolysis. Second one, increase resistance to stress. احنا مو قبل شوي قلنا الستريس يأثر على circulation مال السترويد فيسبب لنا raise plasma glucose levels provide energy. واحد يصير الستريس يزيد لنا الجلوكوز ليفل and provide energy. اذا جماعه اللي عندهم سكر لازم ياخذون حذرهم ياخذون هذا العلاج. احنا معرفه بالعراق ياخذون هوايه كميه من هذا العلاج. حتى ابو السكر ياخذ بدون ما يعرف شنو السبب. غلط. ويزيد لنا raise plasma glucose level. Alter blood cell level in plasma. Glucocorticoid decrease eosinophil, basophil, monocyte and lymphocyte and increase hemoglobin, erythrocyte, platelet. إذا هو يسوي لنا decrease eosinophil, basophil, monocyte and lymphocyte داخل الجسم. إذا هو ماكو المناعة يزيد بالجسم يسوي لنا مشاكل أخرى. هو يقلل لنا المناعة فيصير تنظيم المناعة. بعض الأحيان المناعة الزايدة هم يضر الجسم يسوي لنا مشكلة ثانية يسوي لنا استروم بالمناعة. وين وصلنا؟ Okay. Have anti-inflammatory actions, lowering and inhibition of the lymphocyte and macrophage, inhibition of the phospholipase. قلنا وين يشتغل هذا بالميتابوليزم اوف تيرشنوليك اسيد اللي فيه اللي يسوي لنا بروستاجلاندين والليكوترين اللي كنا اخذناه بالمحاضره وين اخذناه؟ بالمحاضره الاسمى تذكرون؟ ساعدنا كيموتاكسس ويزيد لنا الكيستوميبيتي اوف فاسكولار وبرونكونستركشن يصير عندنا. interference in the mast cell degenerations. إذا هو يفيدنا anti-inflammatory effect, lowering and inhibition of the lymphocyte and macrophage, inhibition of the phospholipase 2, interference in the mast cell degenerations, effect of component of the endocrine systems. يساعدنا زيادة فينطينا negative feedback mechanisms حتى ما يفرز لنا glucocorticoid. يعني ينطينا negative feedback mechanism اللي وين؟ corticotrophin releasing hormone, negative mechanism to the adrenal corticotrophin hormone, and negative to the thyroid stimulating hormone. إذا عندنا زيادة، إذا عندنا نقصان يعطينا بوزيتيف على الهايبوثالاموس عن طريق الكورتيكوتروفين ريليزنج فاكتورز أو الهرمون ينزل على الانتيبيتيوتري جلاند فيزيد لنا الانتي كورتيكوتروفيك هرمونز يشتغل على الادرينال ميدله. إذا عندنا نقص فيعطينا بوزيتيف، إذا عندنا زيادة يعطينا نيجاتيف. affected all other systems. high dose or chronic therapy. هاي عندنا مشكلة احنا. high dose or chronic therapy increase acid secretion and pepsin. هذه يسوون مشكلة وين؟ يسوون مشكلة البيبتيك ألسر. bone loss influence mental status myopathy and weakness. إذا استخدمناه فترة طويلة يصير عندنا مشكلة الجاستريك acid secretion زيادة bone loss influence mental status myopathy and weakness. اوكي عين طلاب هذا ان شاء الله. اذا نرجع بس نعيد على السريع. affection of the corticoid pharmacological action the corticoid and عندنا عمليه كورتيكويد سويناها increase the absorption of the sodium
and water and bicarbonate فيساعدنا increase blood volume and blood pressure. هذا تأثير من الكورتيكويد. يساعدنا hypokalemia and alkalosis. بينما الجليكوكورتيكويد قلنا شو يساعدنا؟ يساعدنا glycolysis and stimulated lipolysis, increase resistance to the increase provided energy, lymphocyte, monocyte, basophil, eosinophilic, anti-inflammatory actions, inhibition of the lymphocyte and macrophage, inhibition of the phospholipase, and inhibition interference with the mast cells degranulations. يسوي لنا نيجاتيف فيدباك ميكانيزم اذا عندنا زياده وما يخلينا نفرز لنا الهوايه الاسترويد. هذا من هو تاثير الجلوكوكورتيكويد. اذا احنا قلنا تاثير الكورتيكوسترويد كفارماكولوجيكال تذكرون كله، بس اذا قلنا فقط هاي لا تذكرون الجلوكوكورتيكويد او من الكورتيكوسترويد حسب المطلوب. اوكي وين وصلنا بالفارماكولوجيكال؟ هسه نيجي على ثيرابيوتيك يوزز. اوكي هذا اخذناه. Therapeutic use of the adrenal corticosteroid وين نستخدمها؟ بالريبليسمنت ثيرابي. Primary adrenocortical insufficiency additional disease. Secondary and tertiary adrenocortical insufficiency. طبعا هاي الفيتشر مال اوف ديزيز تاخذها ان شاء الله بالميديسن. Primary adrenocortical insufficiency بس احنا نعرف indications replacement therapy وين؟ لازم تعرفون وين؟ بالبرايمري adrenocortical insufficiency additional disease. Secondary and tertiary adrenocortical insufficiency. Congenital adrenal hyperplasia. شنو الcongenital hyperplasia? This is group of the disease result from an enzyme defected in the synthesis of the one or more of adrenal steroid synthesis. This condition lead to the excessive androgen. ساعدنا virilization in the females. Virilization in the female. هذا congenital adrenal hyperplasia نستخدمها الادرينال كورتيكوسترويد. هذا شلون نستخدمها؟ لان عندنا زياده بالادرينالين يساعدنا congenital adrenal hyperplasia. يساعدنا مشكله شنو؟ الادرينالين ماكو قليل، فالجلاند مال الادرينالين مدله فيصير بيها يتوسع يفرز هوايه، فنعطي كورتيكوسترويد حتى يصير نيجاتيف ميكانيزمز حتى ما يساعدنا زياده. شو تاخذون هذا بالميديسن بس مجرد انتم تعرفون وين نستخدمه. Relief of the inflammatory symptoms and allergic. Treatment of the allergics. Relief of the inflammatory symptom and treatment of the allergics. وين نستخدمها؟ بالروماتيك arthritis, osteoarthritis, collagen disease, systemic lupus arthritis, polyarthritis nodosa, dermatomyositis, nephrotic syndrome, glomerulonephritis. شوف انتم تشوفون استعمال مالته كل شوي نستخدم الادويه اكثر. يمكن اكثر الادويه نستخدمها كعلاج. arthritis, collagen disease, severe allergic reactions, anaphylaxis, angioneurotic edema, urticaria, transfusion allergic reactions, serum sickness, eczema, pemphigus vulgaris, exfoliated dermatitis, Stephen-Johnson syndromes, autoimmune disease, autoimmune hemolytic anemia, thrombocytopenia, active chronic hepatitis, severe myasthenia gravis, bronchial asthma, status asthmaticus, severe chronic asthma, acute exacerbation. اخذناه بالبرونكيال اسما تذكرون. استنى تزيد ulcerative colitis, acute lymphatic leukemia بالمالجنسي, organ transplantations. شوفون انتم تشوفون الاستعمال مالته كلش هوايه، يعني وين ما نخليه نقدر نستخدمه، بس لازم احنا ما نستخدم هذا العلاج، لازم نستخدمه بتعمم، يعني ما يصير نعطي علاج والمريض ياخذ كيفه. المفروض احنا نحدد شلون يستخدم العلاج، شو وقت يتوقف، شلون المده مالته، شلون
الدوز شلون المده مالته، لان هو استخداماته تقريبا كل شويه. اذا عندنا بعد diagnosis of the Cushing syndromes, acceleration of the lung maturations. اوكي. بعد عندنا idiopathic postural hypotensions. Acceleration of the lung maturation respiratory distress syndrome is the problem in the when premature infants. انا مجرد اكو شغلات ذكرتها مجرد تذكير لكم حتى تعرفون ان شاء الله. Primary distress syndrome is the problem when the premature infant. The fetal cortisol is regulated of the lung maturation. هنا fetal cortisol is regulated of lung maturations. Dose of the beta-metazone and dexamethasone on 48 hours period to the birth, followed by second dose 24 hours before the delivery. Other celebrations, acceleration of the lung maturations. إذن therapeutic use of the adrenal corticosteroid هواية. أول واحد قلنا replacement therapy يستخدموه وين؟ البريمري adrenal cortical insufficiency, secondary and tertiary adrenocortical insufficiency, congenital adrenal hyperplasia. Second one, relieve inflammatory symptom and treatment of the largest. Stenoid arthritis, rheumatic arthritis, osteoarthritis, collagen disease, systemic lupus arthritis, wall arthritis, nodosa, dermatomyositis, nephrotic syndrome, glomerulonephritis. استخدام بالسيفير allergic reactions, anaphylaxis, angioneuritics, edema, urticaria, transfusions, allergic reaction, serum sickness, skin disease بالeczema. Pemphigus vulgaris, exophylated dermatitis, Stephen-Johnson syndromes. Thrombocytopenia, active chronic hepatitis, severe myasthenia gravis, bronchial asthma نستخدمها وين؟ بالstatic asthmatics, severe chronic asthma, acute exacerbations, lung disease, aspiration pneumonia, pulmonary edema, eye disease, allergic conjunctivitis, intestinal disease, ulcerative colitis, Crohn's disease, and selected disease. بالمالجنسي acute lymphatic leukemia, Hodgkin lymphoma, organ transplantation, الزرع بالأعضاء والسكين allograft, diagnosis of the Cushing syndromes, acceleration of the lung maturations, and idiopathic postural hypotensions. هذا شنو هذا؟ indications of adrenal corticosteroid. هسه يجي adverse effect. قلنا الادفيرس افكت يعتمد على ايش كنا ناخذ جرعه ومده مالها. اذا اخذنا جرعه ومده يكثر، بس اذا اخذنا فتره طويله والدوز والديوريشنز سوينا مشاكل بالادفيرس افكت. adverse effect of the when the large doses are requirement over extended period of the time is more than 2 weeks. إذا أخذناه لمدة طويلة وجرعة عالية أكثر من أسبوعين يسمى suppression of hypothalamus pituitary axis occurs. To prevent this adverse effect إذا إحنا محتاجين جرعة عالية عن جرعة أكثر مدة لنقلل هاي المشاكل لازم ناخذ العلاج regime of alternative day administration. يوم ناخذ يوم ما ناخذ. يسوي alternative day administration of adrenocorticosteroid may be useful. يعني يوم ناخذ يوم ما ناخذ. إذا احتاجنا العلاج لمدة طويلة وجرعة عالية، زين؟ ليش؟ لأن هاي اليوم اللي ما ناخذ بيها جرعة فيصير عندنا recovery functions of the hypothalamus pituitary axis. احنا خوفنا يصير عندنا suppression of the hypothalamus pituitary axis. فباي أي يوم اللي ما ناخذ بيه يصير recovering of the pituitary axis to recover function on the day the hormone is not taken. يعني مو قصدنا ناخذ استرويد شلون ما كان، لازم تحت اشراف طبي. زين؟ اوكي. الادفيرس افكت اوف ذا لونج تيرم اوف ذا glucocorticoid
ركزوا جلوكوكورتيكويد. انا قلت اذا قلت جلوكوكورتيكويد قصدي هسه نذكرها، من الكورتيكويد هسه نذكرها بعدين. واذا قلنا كورتيكوسترويد نقصد الكل. The risk for adverse effect depend on the dose and duration of the therapy. عندنا اول شيء osteoporosis. هاي شو مشكلته هذا osteoporosis؟ يسمى suppression of intestinal calcium absorptions، يخلي لنا الابزوربشن of the calciums، inhibition of the bone formations، decrease sexual hormone synthesis. Alternative day does not prevent the osteoporosis. يعني اذا صار عندنا osteoporosis alternative day ما يفيد، فلازم احنا نقيد الجرعه الموجوده. زين. suppression and سببها suppression intestinal calcium absorption inhibit of the bone formations. Patients are advised to take شنو صح مريض الحاله؟ ياخذ كالسيوم and فيتامين دي supplement. واذا ياخذ الادويه يعني في نوعين بالاوستيوبروسيس، كبس فوسفونات، كاسيتونون، إريباركتايد، هذا العام اخذتوه دينوسومابس. هاي الادويه ناخذها وين؟ بالاوستيوبروسيس. اوكي. يساعد decrease growth in the children's. The classic caution-like syndromes. يساعدنا مشكلة classic. شنو هذه المشكلة؟ يساعدنا central distribution of the body fat, puffy face, increase body hair, acne, increase appetite. هذا منه هذا أحد تأثيرات جانبية مال الكوشن-like syndrome. تذكرون احنا قلنا بالابيبتايد أما أعطينا هذا العلاج أحد التأثيرات الجانبية مالته. Hypertension, glaucoma, impair wound healing، يعني impair wound healing يعني increase risk of the infections. يساعدنا. بعد يساعدنا peripheral edema، euphorial depression، emotional disturbance، peptic ulcer، hypokalemia، hyperglycemia، suppression of the hypothalamus pituitary adrenal axis. هذا منه هذا جلوكوكورتيكويد. هاي التأثيرات الجانبية مال الجلوكوكورتيكويد. Adverse effect of the excesses mineral corticoid عندنا fluid retentions، edema، hypertension، hypokalemia and alkalosis. إذن adverse effect of corticosteroid نذكر glucocorticoid سبب لنا osteoporosis، سبب ال suppression of the calcium absorptions intestinal absorptions. عندنا increase risk، عندنا growth يقل decrease the growth in the children. Cushing-like syndromes يساعدهم central redistribution of the body hair, fat, puffy face, increase body hair, growth, acne. اللي واحد يسمع كلمة hirsutism يعني هذا body hair increased. Acne, increase appetite. يساعدهم hypertension، glaucoma، impair wound healing، يساعدهم increase infections، euphorial depressions، يساعدهم emotional disturbance، peripheral edema، peptic ulcer، hypokalemia. شوف ايش كذا هواي عندنا مشاكل جانبيه، وش كذا احنا نستخدمها، وش كذا احنا معرضين هاي المشاكل. والمشكله وين؟ احنا المشكله من نستخدم العلاج ما نستشير الاطباء، ناخذه من الصيدليه مباشره. والمريض يشوف نفسه صار زين عليه هذا، ياخذ لفتره طويله بدون ما يعرف شنو المشاكل مالته. راح يبين على هاي مستقبلا كله يبين عليه. يساعدنا هايبوكاليميا، انكريس فريكونسي اوف كاتاراكت، هم يساعدنا ماي الابيض بالعين. هايبوغلايسيميا، سبريشن اوف ذا هايبوثالاموس بيتيوتري ادرينال اكسس. يعني عنده مشكله الماي الابيض المفروض ما ياخذ هذا العلاج، عنده مشكله السكري المفروض ما ياخذ هذا العلاج، عنده مشكله البيبتيك ألسر المفروض ما ياخذ هذا العلاج. لازم هذا كلنا نخليه ببالنا. والمينرال كورتيكويد يصير عندنا فلويد ريتنشنز، اوديما، هايبرتنشنز، هايبوكاليميا اند الكالوسيس. احنا قلنا يفضل ناخذ علاج الترناتيف داي حتى نخلص مشكله الهايبوثالاموس بيتيوتري ادرينال اكسس، وهاي المشكله يساعدنا ادرينال تروفي. اوكي. والدراول شلون نقطع العلاج؟ withdrawal from this drug can be serious problem because if the patient have experienced hypothalamic pituitary axis abrupt removal، اذا قطعناه مباشره خصوصا اللي ياخذون جرعه طويله، يعني ياخذ جرعه واحده جرعتين هذا ماكو مشكله، اذا اخذ جرعه طويله
فلازم ما نقطع مباشره، اذا قطعناه مباشره ايش يصير عندنا؟ acute adrenal insufficiency syndrome that can be lethal، يعتبر خطر جدا يعني قاتل. acute adrenal insufficiency syndromes اذا قطعناه مباشره. The risk coupled with the possibility of the psychological dependence of the drugs، لأن المريض معتمد على هذا العلاج، and the fact with the withdrawal might cause an exacerbation of the disease. يعني إذا قطعناه مباشرة فيرجع هاي المرض يصير عندنا كل شوية exacerbations، فيصير عندنا lethals. فالمفروض ما نقطع مباشرة، نقطع قليل. مثلا إذا واحد ياخذ 3 في 3، نفترض أخذ من 3 أكثر من أسبوعين هذا العلاج هالقد، المفروض يسوي 2 في 3 أسبوع، بعدين يسوي 1 في 3، بعدين يسوي 1 في 2، بعدين 1 في 1، بعدين يقطع ويقطع راسه. يصير عندنا acute adrenal insufficiency syndrome، فيسوي لنا مشكلة الليتالز. patient must be monitored careful. إذا هذا العلاج ما يصير نقطعه مباشرة، يصير عندنا مشكلة acute adrenal insufficiency syndromes، لازم المريض نراقبه من ناخذ هذا العلاج. بس نيجي على counter indications. الكونتر انديكيشن بيبتيك ألسر، عنده بيبتيك ألسر المفروض ما ياخذ هذا العلاج، اللي عنده دايبيتيك ميليتس المفروض ما ياخذ هذا العلاج، اللي عنده هايبرتنشن المفروض ما ياخذ هذا العلاج. عندهم هارت ديزيز المفروض ما ياخذ هذا العلاج. with congestive heart failure المفروض ما ياخذ هذا العلاج. contraindications: peptic ulcer, diabetic mellitus, hypertension, heart disease with a congestive heart failure, osteoporosis، عندهم osteoporosis، glaucoma، وعندهم cataract هم المفروض ما ياخذ هذا العلاج. herpes simplex keratitis and herpes simplex infections المفروض ما ياخذ هذا العلاج. should be used with the cautions، استخدامه بالبريجنسي قلنا بس بريدنيزولون. tuberculosis عندهم التضرن، epilepsy and renal failure، احنا جماعه التضرن ياخذون هذا العلاج بس هو المفروض ما ياخذونه بحذر، مراقبه، ما يسوون مشاكل. هذا العلاج ان شاء الله اشرح لكم اياه، اعطيكم اياه في goal of this treatment of the goal of the corticosteroid. شنو الاهداف نعطي الكورتيكوسترويد؟ نعطيكم اياه ان شاء الله بالعملي الاسبوع الجاي ان شاء الله اعطيكم اياه. فقلنا الكونتر انديكيشنز بيبتيك ألسر ما يصير نعطيها، diabetes mellitus، hypertension، heart disease with a congestive heart failure، osteoporosis، glaucoma، herpes simplex keratitis، herpes simplex infections. They should be used with cautions in pregnancy, tuberculosis, epilepsy and renal failure. بهاي الحالات اللي قلت لكم الكونتر انديكيشن ما يصير نعطي هذا العلاج، مو المفروض ما يصير نعطي هذا العلاج. ونعطي بالكوشنز شو وقت؟ لو واحد عنده بريجنسي، تيوبركلوسيس، ابيليبسي ورينال فيلر. اوكي فهذا سيجي على شنو الانتيجونست اوف ادرينال كورتيكويد ايجنتس. شنو الانتيجونست اوف ذا كورتيكويد ستيرويد ايجنتس؟ اوكي عندنا inhibitor of the biosynthesis of adrenocorticosteroids or functions. عندنا جليكوكورتيكويد انتيجونست، عندنا ميتايرابونز اللي يشتغل على جليكوكورتيكويد انتيجونست، ميتايرابون، امينوجلوكوتامايد، كيتوكونازول. هذا الكيتوكونازول اخذناه العام انتي فانجلز، strongly inhibitor of the gonadal and adrenal steroid hormone synthesis. It is used in the treatment of the Cushing syndrome. Mifepristone, amphenone, liloprostone,
مايتوتان. اذا عندنا ميتايرابون، امينوجلوتايد، كيتوكونازول، ميفبرستون، امفينون بي، لايلوبرستون and مايتوتالون. هذا من هذا antagonist for the glucocorticoid. هسه نيجي على mineral corticoid. عندنا spironolactone، ابيليرون and trilostone. ما يتحرك. اوكي spironolactone، ابيليرون and trilostone. spironolactone هو اخذناه العام anti hypertensive drugs compared for the mineral corticoid receptors and inhibit sodium reabsorption in the kidney. Inhibition of the sodium reabsorption in the kidney. It is antagonist aldosterone and testosterone synthesis. Uses when استخدم السبايرولactone against hypertension, hyperaldosteronism. Use of the treatment of the hirsutism in the women اللي عندهم excessive growth of the hair. Treatment of the hirsutism in the women, probably due to the interference with the androgen receptor at the hair follicles. At the androgen receptor of the hair follicles. Side effect: hyperkalemia, gynecomastia, menstrual irregularity, skin rash. عندنا epilerinon، هذا mineral corticoid receptor antagonist, especially binding to the mineral corticoid receptors where it acts an aldosterone antagonist. The specificity avoid ما دام هو specific ما يساعدنا gynecomastia، بينما بالسبايرولactone يساعدنا gynecomastia. نستخدمها بالانتي هايبرتنشن. عندنا ترايلوستان، هذا الانتيجونست اوف ذا mineral corticoids. فاذا عندنا ميتايرابونس، امينوجلوكوتومايد، كيتوكونازول، ميفبرستون، امفينون، لايلوبرستون and مايتاتون. هذا يعتبر انتيجونست اوف ذا glucocorticoid antagonist. بينما المينرال كورتيكويد انتيجونست عندنا سبايرولactone، ابيليرون and ترايلوستان. هذا استعمل كانتيجونست اوف ذا ادينوكورتيكوسترويد. فالادينوكورتيكوسترويد شفتوها هسه بالمحاضره استخداماته كلش وايد. فالمفروض احنا نستخدم هذا العلاج، المفروض نستخدمه تحت اشراف طبي. المفروض ما يصير صيدلاني يصرف هذا العلاج بدون وصفه طبيه، والوصفه الطبيه ما يتكرر الا الدكتور كاتب عليه تكرار. ريفيل، تذكرون احنا انطيناكم ريفيل، يتكرر هذا الوصفه بريفيل. كم مره يتكرر لازم يكتبه الدكتور. زين، لان هذا العلاج استخداماته كلش وايد. فالمريض يروح للصيدلي ياخذ العلاج وما يعرف شنو المشاكل مالته، فبدل ما يستفاد من عنده يبين عليه مشاكل بغير شغلات، غير مرض. احنا لازم نتقيد باستخدام هذا العلاج. مجرد نذكر لكم اياه المشاكل، التأثيرات الجانبيه مالته. قلنا سنة osteoporosis, decreased growth in the children's, classic Cushing-like syndromes. يساعدهم hypertension, glaucoma, impaired wound healings, euphoria, peripheral edema, peptic ulcers, hypokalemia, infrequency of the cataract, impaired wounding of the heels, increased infections يساعدهم hyperglycemia, suppression of the hypothalamus pituitary adrenal axis. ويساعدهم fluid retentions, edema, hypertension, hypokalemia and alkalosis بالمينرال كورتيكويد. ونقطة أخرى احنا عندنا إذا نريد نوقف العلاج أخذناه فترة طويلة ما نوقفه راسا، يصير نوقف العلاج عن طريق التابرينج سلولي. ما يصير هو ياخذ 3 في 3 أنت تقول له وقف، لا. إذا أخذ 3 قلت لكم 2 في 3 بعدين 2 في 1 1 في 2 بعدين 1 في 1. ياخذ 2 في 2 أول شيء 1 في 2 بعدين 1 في 1 بعدين 1. أوكي، هذا لازم نخلي بالنا. وإذا يخلص مشكلة الهايبوثالاموس بيتيوتري اكسس سبريشنز ناخذ علاج الترناتيف داي. العلاج اذا نعطي علاج لفتره طويله فناخذ علاج الترناتيف داي، هاي كلش مهمه. والانديكيشنز كما قلت لكم اياه ريبليسمنت ثيرابي، inflammatory symptoms, relief inflammatory symptoms and treated of the allergies, diagnosis of the Cushing syndromes, acceleration of the lung maturations والidiopathic postural hypotensions. هذا بالنسبه للكورتيكوسترويدز. طلابنا عيني هاي كملت ان شاء الله، كملنا المحاضره. عندكم سؤال طلاب؟
لو فكركم يوم امتحان باكر. ها طلابنا الاعزاء. ها طلابنا الاعزاء. هسه اديتكم رابط تسجلون به حضور. زين. هسه اديتكم رابط على شو اسمه تليجرامز. بس لحظه. إذا عندكم سؤال تفضلوا طلاب اسالوا. ويعتبر كورتيكوسترويد. واثنينهم يعتبر كورتيكوسترويد. الاثنين يعتبرون كورتيكوسترويد بس اثنينهم على الهايبرتنشن. ايه اثنينهم زي الهايبرتنشن. شو اسمك؟ عفوا قبل ذلك. ايه اثنينهم ما يصير تنطي. ايه شلون؟ عفوا. جماعة الدايبيتس. ايه ايش فيه؟ هو تعرف شلون هو اكثر شيء جلوكوكورتيكويد. اكثر شيء جلوكوكورتيكويد. بعد ما هذا يفضل ما ننطي احسن. هو الاكثر شيء جلوكوكورتيكويد. هو الجلوكوكورتيكويد زيدنا الجلوكوز. يشتغل. المينرالكورتيكويد ليش دكتور؟ هو يفضل. هو انا قلت لك اياه. هو الجلوكوكورتيكويد زيد. قصدي يفضل. يعني هو تقدر تنطيه بس يفضل ما ننطيه احسن. زين؟ يعني المينرالكورتيكويد اهون. ايه اهون. ايه اهون. بس خليني ادز لكم اياه دقيقه. شلون بس لحظه خليني ادز اسمه لا رابط يحتاج واحد يدخل. ما وصلكم الرابط لو لا؟ لو راح لمجموعه صفات ما ايه. اوكي اسال عين. شو اسمك اول واحد سال؟ شو اسمك؟ دكتور مصطفى. اول واحد سال مصطفى؟ دكتور انا محمد عبد الله. محمد عبد الله. اوكي مصطفى. عين مصطفى. شو اسمك مصطفى؟ شنو مصطفى؟ دكتور مصطفى غازي يعني. عين مصطفى تفضل. عين دكتور يعني هو تعقيبا على سؤال محمد انه المينرالكورتيكويد ما يصير نستخدمه في الدايبيتس. لا انا ما قلت ما يصير. ما استخدمه ما يصير. انا ما قلت ما يصير. عيني قلت يفضل مينرالكورتيكويد. يعني والمشكله جليكوكورتيكويد مو مينرالكورتيكويد. اوكي دكتور مو بالجدول مو قلنا انه المينرالكورتيكويد لها يعني جلوكوكورتيكويد اكشن. ايه اثنيناتهم. وين يقول لي؟ فممكن دكتور المينرالكورتيكويد لها جلوكوكورتيكويد اكشن يعني هي الاكشن مالتها اكثر شيء صوديوم ريتنشن. إيه؟ بس يعني بنسبه قليله زي الجلوكوز. ايوه قلت لك يا مينرالكورتيكويد كلش قليل. ماكو فد شيء يعني ما يخوف مثل الجلوكوكورتيكويد. الجلوكوكورتيكويد يخوف اكثر. واحنا استخداماتنا باليوميه جلوكوكورتيكويد اكثر من البقيه. احنا نستخدم الكورتيزون كل شويه. كورتيزون احد الجلوكوكورتيكويد يعتبر. اوكي قول عين. ايه مصطفى. ايه مصطفى وصل كلامك. ما وصلت يمكن. دكتور قصدي انه المينرالكورتيكويد يا عين الها جلوكوز او يعني ممكن انه يزيد الجلوكوز بس بنسبه قليله. ايش قصدي؟ ايه يعني مو هو الاكشن مالته الرئيسي انه صوديوم. هو اكثر شيء صوديوم بوتاسيوم. ايه بس الها يعني شلون نقول شورت جلوكوكورتيكويد اكشن يعني زيد الجلوكوز بس بنسبه قليله. فايضا ممكن انه ما ننطيها بمرض السكري. هو قلت لك يعني يفضل ما ننطي. كورتيكوسترويد يفضل كله ما ننطي. بس للضروره مينرال احسن من الجلوكورتيكويد للضروره. هتفهم قصدي شلون؟ يعني ضروري اذا مينرالي احسن من الجلوكو. بس هو يفضل ما ننطي. اوكي. والجلوكوكورتيكويد يعتبر كونتر انديكيشنز. جلوكوكورتيكويد. اوكي. من عنده سؤال بعد؟ طلاب؟ وصلكم الرابط عيني؟
الرابط وصل ولا لا؟ نزلتكم اياه بالتليجرام.